الصديق مجدان الصديق مجدان الصديق غدا تغدني مذاتك غيسير اشاق يغني سير يغني سير هذا سكر الشرمق. يغني سير يغني سير ذي ويخفي المال وايدي. لزيد التاريخ غادي تمحل الجمهور ازدا يعشق سمح لي شوية إغشاء وغير خد الدوخ امونا تلقى كويس لا تسلم يرضين ولا تسلم فاطمة البقري ما تمتاد إغشاء شوية سوخه مال الثلاجة لا التاريخ هاشي غيسونا مال الثلاجة وجد ديال غير لزيد التاريخ المسامحة الصوت لك وانسى على معط الله تمنى في اش كنشوف هنا؟ كنشوف بنت امي ميلوده، اهلا وسهلا، تبارك الله عليك، حياك الله. كي جاتك المناسبة؟ تبارك الله، الله يسخر الله، الا زوينة. تبارك الله عليك. ديال قدماء الجمعية، ديال جمعية قدماء المحاربين والعسكريين وارامل الشهداء، فرع ازرو. تبارك الله، الله يحفظهم. تبارك الله عليك ومرحبا بك عندنا. الله يعمر هذا، شكرا لك بزاف. العفو العفو العفو، تبارك الله على حنان. شكرا، الله الا شرفتي المكان. شكرا، شرفتي المكان الصراحة يا هادي، شرفتي المكان تبارك الله عليك. وكنت نحيوك من هذا المنبر لان ملي جيتي لهنا راه برافو عليك. ما عندي ما نسالك، الحمد لله. ما عندي ما نسالك. شكرا، الله يسهل عليك. الله يحفظك، الله يسترك. وال partage و les likes. جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، شكرا جزيلا، بارك الله فيك. شكرا، بارك الله فيك، الله يسهل عليك. شكرا، مرحبا بك. شكرا. بالمناسبة فريد شي حاجة؟ اليوم كان التخليد ديال الذكرى 25 لتربع صاحب الجلاله على عرش اسلافه المنعمين، وكان لنا الشرف كجمعية ديال قدماء المحاربين وقدماء العسكريين فرع ازرو اننا ننظموا واحد الامسيه اللي كانت تواصليه وفي نفس الوقت كانت ترفيهية. امسية اللي الحمد لله دازت في ظروف جد مرحة، استفدوا منها الاخوان المنتسبين ديال الجمعية والمنخرطين، وكانت كذلك اضافات عطيناهم للمنخرطين بخصوص العقد ديال اللي كيربط المؤسسة مع الجهات الدولية. وتحية للكاميرات. استاذي العزيز، استاذي خدم راسك الله يخليك. هذا استاذ صحفي، صحفي ولا صحفي؟ صحفي مدينة أزرو وجريدة الحوار بريس. اليوم تنحتفلوا بهذه المناسبة الغالية علينا. وفرحانين مع قدماء محاربين وزير التحرير ديال مدينة أزرو. حنا فرحانين في هذا النهار هذا وسعداء، وتنتمناو هذه الفرحة هذا تنهديو لسيدنا نصر الله، وعاش الملك، عاش الملك، عاش جزاك الله الملك. خيرا يا استاذي، بارك الله فيك. وتبارك الله على بليده. الله يحفظك. ومن سيدي عبد الدار البقريه. بارك الله فيك، الله يرحم الوالدين. السلام عليكم. وعليكم السلام. انتم يا ودي السلام عليكم. ما سمعت والو. السلام عليكم. غنبغي صحاب الصباح يسمعونا. يلا دابا يا ودي السلام عليكم. اش هاد النعسه؟ حسن الله اكبر.